عماد، واوي، أنا هسه مخليكم بالاختبار، وأريد زلم تسمع الكلام وما تناقش. احنا جاهزين بس نطلع. تطلعون، بس خلينا نعرف مصير جابر بالأول وعلى أساسه نتصرف. وخر. اقول لك هو هذا سعدون؟ لا، هذا المساعد مالته، سعدون اللي دا يسوق. اصعد اصعد اصعد.